مساء الخير عليكم، مرحبا بكم معايا، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. حنديروا درسنا normalement 11 في الفرنسيه. اليوم la lettre K، حرف ال K. Donc هذا وشنو هذا؟ C'est un K. Donc هذا حيوان الكنغر، بالفرنسيه نقولوا kangourou. Kangourou واسمو kangourou. عندي j'observe la lettre K، عندي K حرف كبير، K حرف صغير. على بالكم كاين كتابات اخرى، mais حنايا juste برك الاطفال يعرفوا بلي هذه واسمها K. هذا حرف ال K. هذا الحيوان يسموه الكوالا، هذه الفاكهة اسموها الكيوي، وهذه يعني الرياضة، ماشي يعني اللبسة ولا يعني هذا الطفل ولا الرياضة اسمها الكاراتيه، وهذا نسموه الكاياك. صح، كاينه يقولوا لي ترجمي لنا باللغة، يعني بالدرجة وبالفرنسية، يعني الصورة راهي تعبر. هذا راهو حيوان الكنغر، واش نقولوا له بالفرنسي؟ نقولوا kangourou. C'est bon. نروحو هذا الكوالا، حيوان الكوالا، هذه فاكهة اسمها الكيوي. الرياضة الكاراتيه، كما الجودو، كما كاين الكونغ فو، رياضة الكاراتيه يعني الأطفال يعرفوها الكاراتيه. وهذايا قارب، يعني هذه الرياضة تاني يمارسوها، يعني برك يعني إنسان واحد يدخل لداخل يكون قاعد ويجدف بهادوما، نسموها الكاياك. Normalement تعلمنا اليوم la lettre K. هذا c'est un kangourou، هذا c'est un koala، kiwi، karaté et kayak. عندنا la lettre A، هدايا عندنا A avion، arbre، abeille. B baleine، ballon، bébé، bus، bateau. عندنا C crocodile، cerf، chameau، cartable، cheval. عندنا D dinde، dent، date، domino، dauphin. A B C D E. عندنا E éléphant، étoile de mer. عندنا école, étable et escargot. عندنا F flamant rose. عندنا fille، عندنا fruit، عندنا fermier، عندنا famille. G girafe، garçon، gorille، grenouille، grenade. حبيت نقول للامهات اللي قالوا لي ترجميهم لنا بالدارجة ولا يعني باللغة، راكم تشوفوا في الصورة هذا راهو ولد، حنقولوا له بالفرنسيه نقولوا له un garçon، يعني فهمتوني كي تشوفوا الصورة حتفهموا. هذا الضفدع باللغة نقولوا ضفدع، وبالدارجه كل واحد كيفاش يسميه، بالفرنسيه سموه grenouille. Un G H. دركا عندي H hérisson، عندي H، عندي hippopotame، عندي hibou، وعندي horloge. عندي I île اللي هي جزيرة، عندي image، عندي immeuble، indien، insecte، insecte الحشرات يعني. J عندي جاكوار ولا نقدروا نقولوا un tigre، عندي jardin حديقة، عندي jupe تنورة، عندي joueur، وعندي un jeu. يعني قرينا ولا تعلمنا لحد اليوم normalement 11 حرف. A B C D E F G H I J، والحرف تاع اليوم كان K. K هذا هو. Kangourou. الكنغر هو كونغورو. عندنا الكوالا، كيوي فاكهة الكيوي، كاراتي رياضة الكاراتي يعني c'est un sport. وعندنا الكاياك. الأطفال تاعنا شوفوا من هاد البطاقات كامل، كي من كل بطاقة par exemple ناخدو هادي، من كل بطاقة كي يشد لي يعرف بلي هذا c'est un J وبالنقطة c'est un J، رانا déjà كسبنا حاجة. يعرف معليش deux les images هادوما، عندنا خمسة، عندنا هادي وعندنا هادوما. من هاد الخمسة يعرف par exemple c'est un jardin، un jupe، ويعرف هذا c'est un tigre، رانا ملاح. Même يعرف زوج رانا ملاح، même يعرف وحده رانا ملاح. من كل بطاقة حيعرف اسم تاع صوره ولا اسمين رانا ملاح. مع التكرار حي يشفاو عليهم ويتحسنوا فيهم. كنت وعدتكم نزيد صور، يعني الايام المقبلة باذن الله نضيفوا كلمات اخرى، نشوف برك يعني واش يساعدني واش يساعدكم، يعني حوايج تقدروا تشروهم. وكملت la vidéo تاعي لنهار اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. ما تنساوليش j'aime، بارطاجيو لي الفيديو. نتلاقاو المرة المقبلة باذن الله. تهلاو في رواحتكم وفي وليداتكم، وسلام.